السلام عليكم. عليكم السلام. اي حلم بتقلي عليه والله رح ساوي لك اياه. اي حلم؟ اي حلم بالعالم. والله حلمي سافر على قطر. لوين؟ على قطر. لحظة شوي، طول بالك. انت بتعرف انه نحن السوريين شوي صعب نطلع على قطر، فلاقي الحلم تاني. هلا انت قلت لي اي حلم، فما بعرف، دبر حالك. بدي اخذك هلا هلا على قطر، جاهز؟ جاهز. بس اول شغله بدنا نلبس. اوه والله قطري قطري، يلا حيهم. جاهز؟ جاهز. Welcome to قطر، تفضل. تي تايم هو brand عالمي قطري، عنده اكثر من 200 فرع حول العالم، واخيرا قرر يفتح بسوريا. هون بتي تايم رح تعيشوا الاجواء القطرية بامتياز. دغري بيستقبلوك بشاي كرك، اشرب معلم. برجر رمان هذا له، chicken burrata. ريحة مثل النار. هلا حسيت حالي بقطر. هي قطري مشان تحس حالك بقطر. انا جبت شو؟ عوار القلب، يعني مجرد ما تشرب منها هيك قلبك بيجعك. اوق يا قلبي، يعني برجر رمان، يعني شوف رمان بقلبها، شوف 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 شوف. واحد، اثنين، روح. ثلاثة. قول لهم، قول لهم. تابعوه مشان يحقق لكم احلامكم كلها. ولا تنسوا تجوا على تي تايم، brand قطري خارق للعاده، بجربوا الاكل عنده والشاي الكرك الخارق للعاده، كله من عنده بالشعلان، ما بضيع حد.